أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله. إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا. الله. أفمن يلقى في النار خير الله أمن يأتي آمنا يوم القيامة. لا إله إلا الله. أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا. لا إله إلا الله. أدخل. أمن يأتي آمنا يوم القيامة. الله ما شاء الله. الله أكبر. اعملوا ما شئتم إلا الله إنه بما تعملون بصير. لا إله إلا الله. إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز. ما شاء الله. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. الله الله الله. تنزيل من حكيم حميد. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. تنزيل من حكيم حميد. صدق الله.